السلام عليكم أيها الحضور الكريم ورحمة الله وبركاته. السلام على آباء الشهداء وعلى أمهات الشهداء. ما هي معقولة والله، والله يا بحرين نسيتيني كأنك لو تناسيتي. أنا اللولو وأنا المحار، أنا المرجان، وزرقة وخيري وناديت وما جيتي. أنا الخلوني ورقة حق مصالحهم، وتاريخ انسلب ورثي وبعد بيتي. أنا الونيت وما خمتي ونيني، وجيت تشعار صدري لما ونيتي. على تربج أنا الطبيت وخلوني، وانا انشلتج في قلبي لما طبيتي. يا بحرين الاباء اشقد ظلام اجطال، انا المحاير معاك بشنه تاليتي. احن حق الامان واخوة الطيبين، وادريج انت مثل بله فحنيتي. يا بحرين بخميسك تذكرين اش صار، اسايل انا بالله شنه سويتي. جنت نايم على دربك وبي احلام، وكل حلمي فقط بس القى حريتي. جنت احلم اشوفك افضل البلدات، لحرية وكرامة كانت امنيتي. وصحاني الرصاص وما كمل حلمي، وذبحني وما قدرت اكتب لك وصيتي. وصحاني الرصاص وما كمل حلمي، وذبحني وما قدرت اكتب لك وصيتي. انا وانا خضير وعلي المؤمن وابو تاكي، انا عيسى الشهيد ومن عرف صيتي. انا فرحان ويوم اللي طلبتيني شهيد بستر جيتك ويا تلبيتي. انا الراس انهشم من طلقة البارود، لان ذنب الوطن حرية بنيتي. ذكرتي منظري وراس انهشم عندك، يا بحرين اش كثر في راسي اذيتي. أنا الراس انهشم من طلقة البارود، لأن ذنب الوطن حرية بنيتي. ذكرتي منظري وراس انهشم عندك، يا بحرين اش كثر في راسي أذيتي. وأدريك أم أنت وتغضبين أحيان، وأدريك أنت وحدك اللي ربيتي. ومدامج أمي مسح راسي بالتحنان، وبعدي عني كل ظالم غصب بيتي. ترويني حنانج لحظة يا بحرين، وانتي ياما ياما بطيبة رويتي. وضميني أنا وإخواني بس لا غير، لأن من طيبك الكل قاسي ضميتي. لأن من طيبك الكل قاسي ضميتي. رسالة إلى كل مرتزق وإلى كل مجنس. شو اللي صابك يا وطن؟ ما تقلي شو اللي صابك، تحمي عدوانك حسافة وتظلم أحبابك. ما بكلمك يا وطن طال العتب وياك، أنا حجي مع اللي بالغدر صابك. انت يا ظالم يا ملعون الاصل، انت قل لي بالله بهالبلد من هو الذي جابك؟ مو بلادي هذه، داري والخلق شاهد. قل لي جاف الدش لبابه وهو مو بابك؟ مرتزق ادري لغه شعري ما تفهمها، فاشل بنحوك وفي صرفك واعرابك. قل لي بالمعقول شلون انت تخزيني؟ ولا تراب الديرة هذه اصلا ترابك. لا هي ناس الديرة ناسك، لا هم اهلك، واحنا لا ربعك ولا ناسك،
ولا قرابك، ولا هنخيل البلد يا غازي نخيلك، ولا هي غضاب البلد يا غازي غضابك. لا هي ناس الديرة، ناسك لا هم أهلك، وإحنا لا ربعك ولا ناسك ولا قرابك. لا هي مخيل البلد يا غازي مخيلك، ولا هي غضاب البلد يا غازي غضابك. ما أحد سنة وشيعة تريدك وياها، روح خبر عن كلامي كامل أربابك. ولو تظن إنك قوي ومسيطر بوضعك، الطفل حتى الطفل هل منه ما هابك. يلا يلا روح وفارق وارجع إلى بلادك، حق مكانك لصلي هذاك بوسط غابك. اليمن الأردن لسوريا لولا باكستان، المهم ارجع وخذ أهلك مع أصحابك. عندي أسبابي لطردك يا أخي عندي، وانت يا غازين قلي شن هي أسبابك. تبي قرشين وحياة تهنى ببلادي، وتبي راتب كل شهر بس يشحن حسابك. اصبر شوية وبراويك الشعب رده، لن تال من الشعب بتحصل حسابك. وقصيدة لمن يريد طمس آثار وإنشاء تاريخ جديد باسمه. بحراني أصلي، بحراني أصلي، ولا الظلم والذلة مرضخ، شعاري لا للذلة وبكل قوة أصرخ. بصرخ أنا المسلم وهذه الفطرة أصلي، وصرخاتي مثلات الأسد يسمع حل أصمخ. أنا إذا أتكلم الكل يستمع لي، مثل الشعر لا يلقي ولجل الجمع صخ. بحراني عبد القيس منهم وأنا أفخر، وأنا سلالة البحار بدم تنضخ. اسمعني اللي تنكر أصلي وجذري، اسمع أنا النبي عني وعن أصلي وجذري أرخ. أنا ابن صوحان وبن شيخ علي حماد، آثاري تاريخي بقت بالهيبة تشمخ. بالبربغي ويا الخميس اعرف جذوري، اسلامي فطرة من الاصل تفهمني يا اخ. ومن شيخ ميثم وعزيز اسلامي ظاهر، وعندي دلائل يا حبيبي وعندي انسخ. اسلام من بس كم سنة وفاتحنا فاتح، بايخ كلامك والصحف ابيخ وابيخ. كفار كنا يعني واسلمنا على ايدك، هذا الجذب هذا الجذب زاد وتعدى وقام يمصخ. مسلم انا وبحراني من الاف السنين، ودمي في كل شارع من جدودك تلطخ. ما جيت محتل البلد وانهب في خيره، ولا سيف بيدي ولا قنابل او مفخخ. احارب الظالم اذا يتعدى بالجور، مو بالقدر انصب اله في غفلته فخ. تاريخي انظف من قبيله تذبح الناس، وتعرف منو بتاريخي جاب جوره وصخ. انا العروبه ومنهجي ودربي محمد، والله فكر روحي بالصبر كل ساعه ينفخ. ما تهمني اقوالك إذا تنكرني وأعرف لسلطتك، لتظني أضعف تالي أرضه. وكل ما تريد أنت تركعني بتعجرف، هيهات من الذلة مثل حسين بصرخ.